ان شاء الله. انا اغلبية سجون عن دارهم ما يفهمش. ها؟ مفهمه بزاف. اوه. عن دارها شجرة تاع جاره ما يسقيهاش. ولا جي العشية يجوا الغراوين هاني يقلعوا ويروحوا. والله خليهم يقلعوا. كلونداي نايس كارما كارما. شريت بالعيون السيف هذا شريت هذا جماعة هذا اللي نسيي كي نولي نخدم نسيي باش نولي نترشح، parce que la méthode هذه ما تضمنيش l'accélération تاع الخدمة باش ما تعياش، ça dépend ثاني باش ما تعياش باش ما تكرهش. الانسان اللي يخدمها بالتركيز بالتركيز. مثلا كيما produit الاخر عندنا 7 ميتال ياك كيما هذا باش قراي كاع في مسألة أخرى ماشي فيها. هذا باش قراي 100. قال لك هو قالها هذه هي عجبتهم هذه تاع الاشقاء. ما نعرفها هذا راجع في عالم اخر. نعمة نعمة كي رانا مرتاحين خاصة. تبغي تروح فيها. يا خويا تجيب المربع. يا خويا والله انا يا خويا. مع الفقر.